السلام عليكم اخوان، حياكم الله. اخوان، مجموعة سيارات وارد امريكي موجودات بمعرض الهدى. هذا النشر بتاريخ 4/8/2022. اخوان، اكو كونات عندنا، زين، كونات 2020، وعندكم هذول كومباسات اثنين اخوان، زين، وعندكم هاي هونداي فينو هم حلوة، كلش حلوه، وعندكم صولات اخوان. اخوان، انتبهوا لي، راح اعطيكم اللي يريد حادث راح اعطيه رقم شاص، زين. اخوان، هذا صول 2020 محرك 2000، وهذا شاصيه 139 ورقة سعر اخوان. هذا نبيه عرض اخوان، اسعارنا يعني مناسبة. زين، عندك هذا الثاني اخوان، هذا لون رمادي، لون رمادي ولون اسود هن متوفرات. هذا عندكم الثاني 379، هذا 143 ورقة اخوان، 143. زين، عندكم هذا الاسود، عندكم هذا الاسود، وهذا الشاصيه 142 ورقة اخوان. زين، عندكم هذا الاسود الثاني، وهذا شاصيه 143 ورقة سعره. زين، كلهن عشرينات اخوان. عندكم هذا الاسود، وهذا شاصيه 148 ورقة اخوان. زين، عندكم هذا الاسود، هذا اخوان بس دق الشاصي يطلع لك الحادث ماله، يعطونا كله ملف كامل على المجاني على الجوجل. 148 ورقة هذا اخوان. زين، عندكم هونداي فينو اخوان، كلش حلوة، full مواصفات فتحه، وهذا شاصيها وسعرها 145 ورقة، 145 ورقة. زين، عندكم كومباسات اخوان، كومباس هذا 2020 كومباس 149 ورقة اخوان. حياك الله حجي، 149. وعندكم هذا اخوان 160 ورقة، 160 ورقة. زين، عندكم كونات اخوان 2020، هذا اللون الازرق، وهذا شاصية 143 ورقة، وهذا الرمادي 139 ورقة اخوان. زين، 139. وعندكم هذا الاحمر ال full، full فتحة، هذا كلش الاخير، وهذا شاصية 138 ورقة. وعندكم هذا الرمادي هم full كلش للاخير 148 ورقة. هذا موجودات بمعرض الهدى بالزبير، معرض الزبير على الشارع العام، شارع شفان، مجاور شركة أمجاد العراق تصنيع الكرفانات. وحياكم الله واهلا وسهلا بكم.